السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غندير معكم الوصفه ديال البقلاوه تشيز كيك بواحد الطريقه اللي سهله وبسيطه. غادي نمزج فيها ما بين الكركاع والبيستاش كي يجي واحد المزيج لذيذ وبنين. كنتمنى ان شاء الله تكملوا الوصفه للاخير باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. وعلى بركه الله نبداو المقادير. هنا عندي الورق ديال الجلاش. ممكن الا ما عندكمش متوفر عندكم الورقه ديال البسطيله تستعملوها، ولكن الصراحه ما غاديش تجي النتيجه بحال بحال. فالورق ديال الجلاش زوين ويعني كيبقى تيتقرمش، فانا كنفضلو صراحه في هذه الوصفه على الورقه ديال البسطيله. هنا غادي نحتاج غير نصف الكميه، والكميه اللي بقات ليا دائما كنخبيوها ونغطيوها مزيان باش ما تنشفش لينا. فانا كنحتفظ بالورق ديال الجلاش في الثلاجه، كيجلس مده طويله، مده شهرين 3 شهور، ما تيوقع ليه حتى حاجه غير يكون مغطي مزيان. وهنا غادي ناخذ واحد المول، انا خديته القطر ديالو 20 سنتيم. ممكن تستعملوا مول اكبر، ولكن غادي تضاعفوا المقادير. غادي ندوب الزبده وغادي ندهن هذا المول كامل، فهكا باش نتفاداو ان التشيز كيك يعني ما يلصقش لينا، ونحيدوه بسهوله من المول. وغادي نبدا نستف في الورقه ديالي. فانتم غادي تشوفوا معايا الطريقه. انا كناخذ الورقه كنطويها على جوج، وكنحاول يعني نثبتها مزيان. فغادي نقادها، غادي نغطي هذا المول كامل بالورقه. ودائما ما بين ورقه ورقه غادي ندهنوا شويه ديال الزبده فما تكثروش. فتقريبا الكميه ديال الورقه هي 250 غرام، واستعملت 100 غرام ديال الزبده فكفاتني. بحال هاد الوصفات الشرقيه دائما ديروا الزبده ديال العبار، ما ديروش المارغرين، فكتخلي واحد المذاق ما زوينش غير مستحب. وكتجي يعني الحلوه ثقيله. فغادي نستمر انا حتى نغلف هذاك المول بالورقه كلها. فكما قلت لكم قبل، هذا المول هذا القطر ديالو 20 سنتيم. 250 غرام ديال ورقه الجلاش كافيه. الا استعملتوا مول القطر ديالو 35 سنتيم فضروري ما غادي تخصكم نص كيلو ديال الورقه ديال الجلاش. فهنا غلفت هذا المول مزيان، دهنته بالزبده، وغادي نخليه على جنب. غادي ندوزو هنايا، غادي ناخذوا الفواكه الجافه اللي عندنا. انا خديت 100 غرام ديال الكركاع و50 غرام ديال البيستاش، هرمشتهم شويه، درت ليهم شويه ديال الزبده، تقريبا 2 معالق مذوبين، واحد المعلقه كبيره ديال العسل، وغادي نخلطهم مزيان. فما غاديش تحتاجوا تحمروهم، هما غادي يتحمروا في الفران. غير هرمشوهم شويه، ممكن تنيلوهم، يعني ممكن الا ما بغيتوش هذوك الطريفات يبقاو كبار تزيدوا طحنوهم مزيان. هنا زدت واحد راس المعلقه ديال القرفه، غتعطي واحد النسمه زوينه بزاف. وصافي هنا غادي ناخذ المول ديالنا وغادي نفرغوا فيه هذاك الفواكه الجافه في القاع، وغادي نقادوهم مزيان، نضغطوهم بشي الكاس ولا معلقه حتى يتساوى الوجه ديالهم في هذا المول هذا. وهنا غادي نكونوا سالينا المرحله الاولى وندوزو للمرحله الثانيه. غادي ناخذ واحد البول، غادي نديرو فيه 125 غرام ديال الجبن، اي جبن متوفر عندكم، غير خاص تكون الملحه ديالو قليله. وغادي تخصني 125 غرام ديال الكريمه، تقريبا كاس وربع. وغادي ندير السكر، فالسكر على حسب الذوق ديالكم. انا درت هنا 3 المعالق كبار، والصراحه جات الحلاوه في القياس. وغادي نطرب هادشي بالطراب العادي. هنا اضطريت انني نحبس التصوير لان البول كان تيتحرك بزاف، وكان خاصني نحط تحت منه شي حاجه باش ما يبقاش يتحرك. هنا غادي نزيد البيض، خديت 2 بيضات كبار. غادي نبدا نزيد بيضه ببيضه ونحرك مزيان. فكما كتشوفوا باقي الخليط ثقيل شويه، ولكن ملي غادي نضيف هذوك 2 بيضات غادي يخفاف.
فضروري تحركو مزيان باش ما يبقاش هذاك الجبن هكاك مكلل وفيه طريفات كبار. هنا غادي نزيد البيضه الثانيه ونحرك. ممكن تنسموا هاد التشيز كيك باي حاجه عندكم، الا بغيتو الفاني ديروه، ولكن احسن حاجه تنسموا بها هاد الوصفه هذه هي ما الزهر. كيجي واحد المذاق رائع وغزال ومتواتي بزاف. تقريبا واحد 2 معالق كبار اللي غادي ندير صافي، وغادي نخلط واحد شويه وها الخليط ديالي غيكون واجد. فكما شفتوا هنا الخليط راه كيجي ملس. غادي نفرغو كامل في المول ديالي، وغادي نكون سخنت الفرن على درجه ديال الحراره 180. من بعد ندخل هذا المول هذا الفرن ونخليه يطيب، ونقص تقريبا واحد 10 درجات او 20 درجه، ونخليه يطيب على خاطرو. كما شفتوا راه الخليط ما درتش فيه لا نشا ولا دقيق، يعني خصني نعطيه الوقت الكافي باش يطيب مزيان في الفران، غير من التحت، ومن بعد نشعل عليه من الفوق ونخليه حتى يتحمر ويولي على هذا الشكل هذا. كما شفتوا راه باقي الخليط شويه خفيف، يعني كيتحرك لان باقي ما جمدش، خصو يبرد مزيان. غادي ناخذ هنا محدو سخون، غادي ناخذ واحد شويه ديال البيستاش وشويه ديال الكركاع يكونوا مهرمشين، نقصتهم من الخليط الاول. وهنا غادي نستعمل 2 معالق كبار ديال العسل، ولا ما كانش متوفر عندكم العسل ديروا غير السيرو، كاس كبير ديال السكر مع كاس كبير ديال الماء وواحد طريفه ديال الحامض، وتخلوهم يغلاو 5 دقائق فوق البوطه. وضفت شويه ديال القرفه وشويه ديال ما الزهر. غادي نجمع هاد الفواكه اللي عندي، حتى غيوليو على هاد الشكل هذا كما شفتوا. ومن بعد غادي نديرهم فوق تشيز كيك، وغير بشويه لان باقي التشيز كيك مازال ما شدش فراسو. غادي نحاول نديرهم غير في الوسط، ومن بعد هذاك الورق ديال الجلاش غادي ندهنوه بواحد شويه ديال العسل. تقريبا درت واحد 3 معالق كبار ديال العسل. غادي نخليوها هنايا حتى تشرب مزيان وتبرد، فضروري ما نعطوها الوقت الكافي باش تبرد لينا، باش هذاك الكريمه تجمد. فتقريبا انا خليتها في الثلاجه واحد ساعتين. صراحه ساعتين ما كافياش، خصني ضروري نعطيها من 5 سوايع حتى ل 8 باش تجمد مزيان، ولكن انا بحكم التصوير ما نقدرش نتسنى. غادي نديمو ليها، فهي كديمو لها بكل سهوله لان دهنا الزبده مزيان. فصافي هنا غادي نحطها في الاناء، وكتجي على هذا الشكل هذا، كيجي المنظر ديالها زوين. بغيتو تخليوها بحال هكا خليوها، بغيتو تعاودوا تزيدوا تضيفوا ليها شي حاجه ممكن. فانا زدت واحد شويه ديال الورد البلدي، هذا اللي قابل للاكل، تا هو كيعطي واحد المذاق بنين. وكيجي الشكل ديالها رائع، المذاق ديالها زوين بزاف صراحه، ما كيبقى منها حتى طرف، كتكلا كلها لان بنينه. هذاك الكريمه ديال التشيز كيك لذيذه لان فيها الماء الزهر، عطات واحد المذاق متناسق مع الكركاع والبيستاش، جات رائعه. كاين اللي كيديرها غير بالبيستاش بوحدو، وكاين اللي غيديرها بالبيستاش واللوز، او لا ديروها كاع غير باللوز بوحدو ولا الكركاع بوحدو. فكما درتو ليها غادي تجي زوينه. هنا قطعت معكم واحد القطعه. كما كتشوفوا الكريمه راه مازال ما شدتش في راسها مزيان، فكنصحكم تخلوها في الثلاجه مده اطول. فانا بحكم التصوير ما نقدرش نتسنى، ولكن راه جات مجموعه كما شفتوا، جات زوينه، والاهم انها بنينه. فهنا خديت منها واحد القطعه الصراحه رائعه، فيها بزاف ديال لي كالوري، ولكن مره ماشي مشكل. ممكن نديرو حلويات شرقيه بحال هكا مره، لان الحلويات الشرقيه معروفه كتكون فيها الحلاوه بزاف، العسل، الزبده، ولكن ماشي مشكل يعني مره. اولا في المناسبات السعيده ممكن تحضروا بحال هاد الاطباق الشرقيه، كيجيو مختلفين وزوينين. نخرجوا شويه على المعتاد، فكيجي المنظر ديالها كما شفتوا رائع. ومازال انا غادي نعطيها الوقت، يعني تبرد مزيان في الثلاجه، كتجي احسن واحسن باش ما بردت كتجي زوينه. كنتمنى ان شاء الله تكون هذه الوصفه اللي درت معكم اليوم عجباتكم. الطريقه كما شفتوا بسيطه، المقادير قلال، ديروا غير شويه من كل حاجه وغتحصلوا على هذه النتيجه الرائعه. ما الزهر والقرفه عطاو واحد المذاق رائع لهاد التشيز كيك، غادي يعجبكم بزاف. كنتمنى ان شاء الله نكون توفقت في هذه الوصفه، وشكرا لكم على المشاهده، والى وصفه قادمه ان شاء الله.